24 افريل 2019 رانا بداخل السوق الجمله، تم فتح ابواب السوق والناس راهي تخدم كالعادة وفرحانين. رانا مع جماعة من التجار اللي راهم هنا متواجدين في سوق الجمله، ها هما معايا. الحمد لله اللي حلونا هذا السوق وتسقات منه المسكينه، ورمضان على الابواب ودينا وين بغاو تروح. وما عندناش وين نروحوا. ما حنا رانا عندناش وين حنا رانا تجار وراه ما عندنا ديونات، رانا طاقينهم هنا من يبلعوا هنا، وين بغاو نروحوا؟ دراهم كبار معنا رانا طاقينهم. وراكم فرحان. الشعب الناس تاكل كسره. رانا اسمح لي. فرحانين. ما عايش والحمد يعمل الناس تاكل كسره هنا، الناس اللي يدي قصدك يدي باطل، يدي يدونا نعطوهم ياكلوا. اللي ما خدم يدي حبة واللي ما خضرة خدم وشوى. يدي لقط، والناس اللي ما كاع خدم كاين الناس يدي راهي حبة خضرة هم يجوا وشوى. مفروحه من تيزي من كاع البلدان يجوا كسره هنا عندنا. 48 ولاية يجينا. وحنا الناس التاجر التالي طالع 30 مليون 40 مليون، مين يلموها؟ من يبلعوه؟ وسوق مين واسع يلموها؟ وسوق واسع هنا. والدراهم والناس اللي ناكلوا. السوق كاين وسع هنا وسع. والهنا والهنا. وسع كاين هنا، شوف خير ربي وسع الناس هنا. وكي راكم تحسوا بروحكم تكون فرحانين؟ فرحنا. الحمد لله. راكم غاية غاية. ورمضان راه هنا رحمه رحمه. والمسكينه تتهلوا فيها. عادي تاكل المسكينة. هذا برحة سوق مساكين. سوق مساكين ذا الناس صحيح. تاكل. برحة تاع مساكين هذا. هم يجوا ذوي الاحتياجات الخاصة. ونشكروا اللي فتح. والجمعيات. السلطات. جمعيات. إن شاء الله. جمعيات رانا نعطوهم، هم يجوا يمدوا بطل. ان شاء الله، بارك الله فيكم. نرجو من البلدية توفر لنا السلطات تحمينا والامن. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم رانا متواجدين في السوق الجملة والحمد لله راه كاين حركه، كاين حيوية، وشي هذا يفرحنا لانه مكسب لبلادنا ولولادنا. وش نتمنوا ان شاء الله بمناسبة شهر رمضان، ان شاء الله نتمنوا كاع هاد الناس اللي راهي تاكل كسره هنايا، نتمنوا لها ان شاء الله يا ربي طيب ويحافظوا على هذا المكسب ويتهلوا في بعضهم بعض ويتهلوا في التجار، ونشكر السلطات اللي قامت بالاجراء المبادرة ان شاء الله. هذه. تحية للسلطات. وتحية لكاع الناس اللي عاونت، وتحية للناس اللي هي تخدم هيا هنا. نطلبوا لهم. والله فرقة الدرك. والله يعاون الجميع ان شاء الله، وبارك الله فيكم. هيا يا جماعة، شام خط الربح. امين. هيا هيا. اصحاب الخير يدعوا لهم ربي.